راكب وصندوق ماي شولدون الياباني. باوع باوع، ما شاء الله، تاهو، اسكاليد، دينالي، شنو اللي تريده انت؟ ما شاء الله، الارضية شلون قاعده. هذا العطر وين يتخلى؟ هذا العطر يتخلى هنا، ماي شولدون الياباني. وهذا التاهو من ال 21 لل 26 شكل جديد. باوع، عندك هاي تنباع وحدها، فرشه مال صندوق، يعني انت هاي تريدها او لا بكيفك، الفرشة مال صندوق اختياري، تنباع وحدها. خلينا نشوفكم الارضيه. شوف الدوسه، هاي كلها دوسه، يعني تغطي هذه من هنا لهنا، هاي كلها ارضيه. شوف شو مغطيت لك، بحيث انت بتصعد من هنا، هاي الطباقه، تقعد على هاي الطباقه. شوف هاي التفاصيل، هاي كلها ارضيه، انتبه علي، انتبه عليها، كلها ارضيه. شوف التفاصيل الدقيقة الخرافيه. باوع، هاي كلها ارضية على كبرها، وهاي مغطيتها بالكامل. طبعا مو بس التاهو، ما شاء الله حجمها. باوع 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 باوع، كان شاد هاي مال باب الشرجي. شوف احنا شنو شدين، وعندنا هاي الخانه، شوف شلون الدوسه مغطيتها بالكامل. شوف الشادر الاصلي، علامة التاهو عيني. وهاي الارضية بالكامل قاعدة بالمليم، يعني حتى السكة حاسبين الحساب. طبعا ها اللاند كروزر همتين موجودة لها ارضيه، هسه نصور لكم اياها. هسه احنا قلنا البي واي دي القنه بلاس موجوده، والسي ال 5 موجوده، والدستروير موجوده. حاليا ذني ثلاث سيارات، دستروير والقنه بلاس والسي ال 5. زين، بعد شنو بقيت سيارات؟ انتبه وياي، عندك من اللاند كروزر حديث وقديم لحد رقم 24 كلهم موجودات. هاي شنو سعرها؟ الدرجة الاولى، الدرجة الاولى الخمسة راكب بصورة عامة كل السيارات سعرها 100,000، والسبعة راكب 150. هاي الدرجة الاولى، اعلى quality بالعالم موجوده. زين، نجي على الدرجة الثانيه، موجودة الكورلا، الكورلا كروز، والراف 4، والتي 2، واللاند كروزر، خمسة راكب 80 بكل السيارات، خمسة يعني فرقها 20,000. اكو ناس تفرق، يقول لك كان 20,000 تفيدني بها تفويله بنزين، يقول لك ليش اخذ ام ال 100 خو اخذ ام ال 80؟ المهم كل من وامكانيته. هسه قلنا هاي الاصلية سعرها ب 100 الخمسة راكب، وب 150 السبعة راكب، يعني شلون اللاند كروز مال وسورنتو. وعندك هاي النوعية الثانيه، طبعا تختلف نقشتها، ترتيبها، حتى تكون هاي خفيفه، هاي تكون ثقيله، تعرف شلون ال quality مالتها اعلى. كله يصعد على الدوسه. شوف ما يختلف، شوف هذا يختلف عن هذا اختلاف. ب 80,000 دينار سعرها الخمسة راكب، وب 120 السبعة راكب. زين، عندنا هاي ب 25 سعرها، الجوكر 25 هي خمسة.